السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل اكلة كلنا بنحبها قوي ولذيذة في نفس الوقت، وهي اللازانيا. هبدأ بتحضير اللحمة معانا زي ما انتوا شايفين كده. شوحتها بالبصلة وبعدين نزلت عليها بالفلفل الالوان والطماطم، وبعدين نطفي بقى عليها ونبتدي نحضر البشاميل. هنسيح السمنة معانا كده كويس زي ما انتوا شايفين، وبعدين ننزل بالدقيق معانا من 5 معالق ل6 معالق كبار، لان اللازانيا بتحتاج بشاميل كتير خلاف المكرونة بالبشاميل. اللازانيا بتبقى مكونة من طبقات فوق بعضها، فبتحتاج بشاميل كتير عشان تبقى طرية معانا. هبدأ بتحمير الدقيق كده، وبعدين هقلبه كويس قوي علشان ما يتحرقش مننا وما يكلكعش في نفس الوقت. وبعدين هننزل باللبن، وبرضو واحنا بننزل باللبن هنقلب، وما ننساش اللايك والشير. وبعدين هنقلب كويس بقى زي ما انتوا شايفين كده، وننزل بالمية الدافية معانا علشان لو كلكع مننا نبدأ نقلب كتير قوي علشان ما يكلكعش. وده البشاميل بعد ما خلص خالص، شايفين سايل وجميل ازاي؟ زي ما قلت لكم نقلب كويس عشان ما يتقلش مننا. وبعدين ننزل بالمرقة بتاعتنا، هنحط شوية حلوين كده، وبعدين هنقلبها كويس زي ما انتوا شايفين كده. لو تقل مننا نحط مية دافية. وبعدين هنحط بقى الايه زي ما انتوا شايفين كده الجبنة الموتزاريلا. انا بحب قوي النوع ده، نوع الاطباء. وبحب كمان اضيف مع البشاميل شوية جبنة موتزاريلا، بيخليها طعمها حلو قوي ومتماسكة كده وحلوة. جربوها. ودي لازانيا معايا، دي بقى الملكة. انا بحب النوع ده قوي، في انواع كتير في السوق بس انا بفضل النوع ده. ودي بقى الخطوات معايا. هنبدأ باسم الله نحضر معانا ده البشاميل، دي اللازانيا، دي القارب معانا اهوت، وحضرت كمان الجبنه الموتزاريلا. هنبدا ان شاء الله كده نسمي ونبدا نحط في القارب. اول رصه معانا هو البشاميل، وبعدين هنجيب اللازانيا هنرص كويس قوي وبالراحه علشان ما تتكسرش مننا وتبقى شكلها مش ظريف. على فكره في ناس كتير بتسلقها، بس انا ما فضلتش ان انا اسلقها خالص. واول ما جربتها كده جربتها على الناشف، طلعت حلوه معايا، كملت شغلي بقى كده على طول، وبقت حلوه قوي معايا وسهله ومش بتاخد وقت غير السلق خالص. هننزل بالبشاميل كده زي ما انتوا شايفين، وبعدين هنحط بقى ايه اللحمه معانا. نفرد اللحمه كويس قوي لان اول رصه معانا دي المهمه جدا. بعد كده بقى اشتغلت في اول رصه حلو، تاني رصه زي تالت رصه زي رابع رصه، بس اهم حاجه نشتغل في اول رصه حلو قوي. زي ما انتوا شايفين كده رصيت اللحمه كويس، حطيت البشاميل بتاعي وحطيت شويه من الموتزاريلا. هرجع تاني احط شويه بشاميل، وهرجع تاني اعيد الرصه من اول وجديد زي ما قلت لكم. اول رصه زي اخر رصه زي ما انتوا شايفين كده. هحط تاني برضو. ومهم جدا الموتزاريلا بتطريها وبتخليها جوسي كده وحلوه قوي. هنسويها كويس قوي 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 زي ما انتوا شايفين كده علشان الموتزاريلا تتشبع معايا بالبشاميل كويس قوي. وفي الاخر خالص هنحط على الوش شويه موتزاريلا، مهم جدا علشان اللون والطعم كمان. ده اخر وش معايا اهو زي ما انتوا شايفين. خلاص هندخلها الفرن. شايفين لونها جميل ازاي؟ ودي بقى بعد ما طلعت من الفرن، مش عايزه اقول لكم ريحتها تجنن ولونها فظيع، جميله جدا جدا. لازم تجربوها لاولادكم، حلوه قوي ولذيذه ومغذيه وكمان مش مكلفه. ريحتها تجنن ولونها تحفه، حلوه قوي. جربوها وبألف هنا وشفا. متنسيش تدعميني بلايك واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. باي باي، بحبكم قوي.